السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة تعلم مع مريم. اليوم غادي نشوفوا الصفحة رقم 45. متفقين؟ دونك عندنا هنا واحد لي كيستيون pendant la lecture، خلال القراءة ديال النص. حنايا ديجا قرينا النص في الفيديو اللي قبل وشرحناه مزيان باش كومسا تفهموا ليدي ديالو. دابا غادي نخدموا التمارين اللي كيهضروا لنا على هذا النص. متفقين؟ دونك السؤال الاول: quelle occasion les enfants marocains et français se sont-ils rencontrés؟ يعني شنو هي المناسبة اللي على قبلها الأطفال المغاربة والفرنسيين تلاقاو؟ واش تلاقاو علاش؟ شنو الهدف؟ دونك تلاقاو علاش؟ pour des actions solidaires. متفقين؟ dans le cadre d'échange entre deux associations. في واحد الكادر ديال واحد ممكن نقول ايشانج، يعني وحدين كيمشيو هنا وحدين كيجيو هنا. متفقين؟ كنتبادلوا ما بين شنو؟ ما بين دو اسوسياسيون. وحده سميتها افلان، هي لاسوسياسيون ديال الناس اللي جاو من بوردو، واسوسياسيون الثانيه سميتها كوبان دو موند. متفقين؟ اللي هي لاسوسياسيون ديال الناس المغاربه. متفقين؟ Donc, la question 1. Les enfants marocains et français sont-ils rencontrés dans le cadre d'échanges entre deux associations? Donc, les enfants marocains et français sont rencontrés dans le cadre d'échanges entre deux associations اللي هما copains du monde et Iflan. متفقين؟ La question 2. Que remplacent les pronoms il soulignés dans le premier et le deuxième paragraphe؟ هنا غادي نمشيو ليهم باش تشوفوا معايا. دونك عندي فينا البروميير باراغراف هو هذا فيه il، والدوزيام باراغراف هو فيه il. على من كتعود هذه وعلى من كتعود هذه غنشوفوا. ils se sont rencontrés cet été à Bordeaux. تلاقاو هاد الصيف في بوردو. شكون هما؟ على من كنهضر هنا؟ دونك هنا شكون اللي مشى لبوردو؟ مشاو لي زونفون ماروكان، الاطفال المغاربه. وهنا à leur descente de l'avion، عند نزولهم من الطياره، ils sont accueillis. تستقبلوا. شكون هما اللي تستقبلوا؟ شكون اللي نزل من الطياره وفي ورزازات؟ هما لي زونفون. متفقين؟ منين؟ من بوردو. سي كلير؟ دونك لي زونفون فرونسي اللي جاو من فرنسا. alors j'écris donc il dans le premier paragraphe remplace les enfants إن أطفال marocains. point. ونعاود عاوتاني il dans le deuxième paragraphe remplace les enfants
français. صافي ولا نقدروا نكتبوا بوردولي حتى هي متفقين يعني اللي جايين منين من بوردو. La question 3. Quelle information Annie Garat donne-t-elle aux enfants؟ اش من معلومه هاد اني غارات عطات لهذا. دونك غنقلبوا على النص فين كاينه اني غادي نلقاوها كاينه هنايا هي هادي متفقين. دونك انفورم سور لو ديرولمون دو لا سيمين. دونك شنو كتعلمهم على شنو غادي يطرا في هاد لا سيمين. صافي دونك جيكري فوالا Annie Garat informe les enfants sur le déroulement de la semaine. Point. La question 4. Quelles sont les 3 actions menées dans le 3e paragraphe? Explique-les. شنو هما 3 ديال الأحداث متفقين اللي داروا في الباراغراف الثالث متفقين explique-les. دونك غنمشيو للباراغراف فين هو الثالث. دونك هذا الاول هذا الثاني وهذا هو الثالث. هذا الباراغراف الثالث داروا فيه واحد الأحداث متفقين خاصنا نعرفوا شنو هما. Donc, vous allez découvrir comment vivre les enfants d'ici. أول حاجة أول أكسيون خاص يديرو هي يكتشفوا كيفاش كيعيشوا التلامذ كيعيشوا الأطفال هنايا. agir comme des copains du monde يتعاملوا بحال des copains du monde. imaginer des projets de solidarité ويتخيلوا شنو يتخيلوا des projets متفقين ديالاش دو سوليداريتي ديال التعاون فحالاش هاد لي بروجي فحال كوليكتي دي فورنيتور سكولير فحال انهم يجمعوا دي فورنيتور سكولير. اذا في لا كيسيون 4 بيسكو سولونا على لو باراغراف 3 شنو طرا في باراغراف 3. دونك لي زاكسيون اللي خاص يديروا اول حاجه découvrir comment vivent les enfants متفقين. تاني حاجة agir comme des copains du monde. وثالث حاجة imaginer des projets de solidarité. هادو هما 3 لي زاكسيون اللي خص يداروا متفقين. لا كيسيون 5 سؤال رقم 5 qui a lu un texte en français pourquoi. شكون اللي قرا نص بالفرنسيه. دونك هنا كانت في اخر النص كانت هنا une jeune écolière marocaine lit un texte sur l'amitié en français. donc غادي نكتبوا c'est une jeune écolière qui a lu un texte en français علاش pour remercier تشكر متفقين les enfants
الأطفال فرنسي. أطفال فرنسيين اللي جاو وعاونوهم وعطاوهم دي دون. متفقين؟ دابا je lis pardon. Où sont partis les enfants marocains? الأطفال المغاربة فين مشاو لفين؟ لمدينة بوردو. Par quel moyen de transport les copains du monde arrivent-ils au douar Tiriguit? بأين moyen de transport وصلوا؟ donc في النص كاينه après 7 heures du bus، يعني وصلوا لهاد الدوار باش عن طريق البوس الحافلة. ils sont نكتبوا il arrive par le bus. Quel est le souhait des élèves de l'école d'Airy à Bordeaux? شنو هو le souhait ديالهم؟ le souhait هي الأمنية ديالهم. donc قريناه هنايا quelque part. Leur souhait est de mettre en place une correspondance entre les écoles de Bordeaux et du Maroc. هذه هي الأمنية ديالهم. غنكتبوها هنا. Leur souhait est de mettre une correspondance entre les élèves du Maroc et de Bordeaux. Ça fait. La question 4 relève un des droits de l'enfant représenté dans ce texte. Relève un des droits. استخرجوا ليا واحد من حقوق ديال الأطفال اللي مذكور في النص. متفقين؟ le droit d'éducation puisque هاد لو دون اللي عطاو هاد التبرع اللي عطاو هو عباره عن دي فورنيتور سكولير ادوات مدرسيه. اذا الحق اللي كيهضروا عليه لو droit d'éducation، الحق في التعلم. ajoute deux autres droits que tu connais. ضيف جوج ديال الحقوق اللي كتعرفهم نتا. droit de vivre حق الحياة، أي طفل عنده الحق في الحياة. و droit de la santé اللي هي أنه لا مرض عنده الحق أنه يتعالج. متفقين؟ جونغيشيمون ليكتيك هنا عطيني واحد الكلمات اللي نورمالمون كاينين في النص وهنا شارحينهم لينا. ابري طالبين مني هنا جو لي اوت فوا نقرا بصوت مرتفع، نختار ان باساج ونقراه. متفقين؟ ونختار جوستيفي نشرح علاش اختاريت هذاك الباراغراف. فوالا دونك غادي ننزلوا التمارين اللي كاينين لتحت الاسئله. quelle ville française les enfants marocains ont-ils visité؟ اين مدينه فرنسيه زاروا؟ هما زاروا شنو؟ زاروا واحد المدينه اللي سميتها بوردو. دونك غتكتبوا les enfants marocains ont visité Bordeaux.
pourquoi les enfants français sont-ils venus dans le douar de تيرغويت علاش الأطفال الفرنسيين جاو لمدينة تيرغويت جاو للدوار ماشي مدينة هو دوار متفقين dans le cadre de l'association إفلان جاو في إطار التعاونية ديالاش إفلان pour aider les enfants donc غادي نكتب ils sont venus dans le cadre de l'association إفلان pour aider باش يعاونوا les enfants صافي هذا كان سؤال جوج 3 les élèves de Bordeaux souhaitent-ils correspondre seulement avec les élèves de ورزازات واش كيتمناو انهم يديروا واحد لا كوريسبوندونس غير مع ورزازات لا non avec tout le Maroc مع المغرب كامل حينتاش هنا هيا كتبوا هنا leur souhait est de mettre en place une correspondance avec les élèves avec des écoles de Bordeaux et du Maroc وما قالوش de ورزازات بوحديتها. Que penses-tu de ces rencontres entre enfants de différents pays شنو كيبان لكم في هذه اللقاءات ما بين اطفال من مختلف الدول متفقين دونك كنقولوا بلي هاد اللقاءات هما شي حاجه مزيانه كتعاون باش يكون واحد ليشانج وباش تكون واحد لا سوليداريتي متفقين ce sont des actions donc ce sont des actions de solidarité donc j'écris c'est une très bonne idée qui pousse vers plus d'actions solidaires. هي فكرة زوينة اللي كتدفع نحو des actions solidaires أكثر وأكثر متفقين. La question 5. Que signifie le mot solidaire pour toi? شنو معنيت le mot solidaire pour toi? Donc le mot solidaire معنيته s'entraider متفقين et partager معنيته يتعاون الناس ما بعضياتهم et partager كتشارك داكشي اللي عندك مع ناس اخرين. مثلا انا عندي مثلا عندي خبزه وشفت شي حد محتاج وفيه الجوع نقدر نقسمها انا وياه وبجوجنا حنا واكلين وبجوجنا حنا فهمتي يعني فهمتوا يعني هنايا جي بارطاجي افيك لوي مون غوبا شاركت معاه لو غوبا ديالي حتى هو محتاج متفقين. دونك لو مو سوليداريتي signifie aussi يعني أيضا s'entraider et partager متفقين أنك كتقسم الحاجة مع ناس آخرين كتعاون مع ناس آخرين متفقين. إذن كانت هذه هي الصفحة رقم 45. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذه الأسئلة وفهمتوا كيفاش تخدموا معايا. إلا عجبتكم الفيديو ما تنساوش تخليو لايك تابوناو في لاشين. نشوفكم في فيديوهات جداد إن شاء الله. بسلام عليكم.